Mais ce qui est encore pire, c'est que capitaine تاع l'équipe nationale تقول لهم حنا on va jouer dans un autre pays. مالك المغرب جاك ثقيل على لسانك؟ المملكة المغربية جاتك ثقيلة على لسانك؟ مالك البلاد جاتك؟ ما بغيتوش تلعبوا ما تجوش. علاش هاد التبهدايل؟ علاش هاد الشوهه؟ علاش هاد الرخص؟ علاش هاد واحد يخبي في badge، الاخر ب sparadrap يخبي لي في لوغو في ال terrain؟ ما واش هاد الجهل؟ وين رانا لاحقين حنايا؟ ما بغيتوش تبردوا؟ راه لعبه في المغرب والعالم كامل على بالو بلي لعبه في المغرب. يا عباد الله، le match تاع l'équipe nationale ديالنا مع البوتسوانا، روحوا شوفوا la rediffusion في الرياضيه، قناة مغربية ولا اروع. بكل احترام، شفت واحد l'interview مقبل ديال واحد journaliste مغربي مع واحد journaliste algérien، magnifique. علاش يا قنوات العار؟ علاش يا قنوات الخرشف؟ علاش هاد العافية ما حملتوهاش؟ راح ديروا لنا هكا في ديسمبر. غير بغيت نعرف واش في le mois de décembre vous allez faire la même chose؟ يا عباد الله، احشموا، راكو خديتو une sanction من عند la CAF. احشموا على سام عرضكم، احشموا، وراه بهدلتوا بين العالم.